السلام عليكم، معكم سفيان ميماتي من الأربعة. كما عودتكم يا سكان الأربعة، قلت لكم كاش جديد راني نرسلو على الشبكة. اليوم كما يقول لك خبر مفرح، راني عند لاله حنيفة. هذه لاله حنيفة عندها 15 يوم كان عندها مشكل تاع السكن، كما لاحظتوا علالو حنيفة. عاودي ذكري بالاسم تاعك. علالو حنيفة. هذه علالو حنيفة، اليوم ربي وفرج عليها، وكما شغل انايا بعثت واحد ال message في الفيسبوك، لبيت النداء السكان تاع الاربعة وسمعوا لي، كانت اذان صاغيه. رانا خدمنا لها الدار. صور عاد كاين ناس قالوا لي كي نعاونوك وري باللي راك درت. شوف، ورينا، شوف كيما لاحظتم، ها هاي الدار بنيناها لها بالبيطون، مازالت غير الصبيغه برك، ومن بعد نقول لكم علاه ما صبغتهاش. روح شوف، وري لها. ها la dalle de sol عاونا بها واحد ال société تاع الاربعة، كثر خيره. ها la dalle de sol، صورت شوف باش يعرفوا باللي الناس اللي عاونت. هاي la dalle de sol هي اللي عاونتني بها. la dalle de sol، تعرف روحك شكون، قلت لي ما تسميش. شوف، هذا جبنا لها كلش قش جديد، صور القش مليح. شوف، ماذا بيا اللي عاونوني وعاونوا هذه المراة، هم كنابيات جدد هكذا. الامانة تاعكم راهي لحقتها، كلش جديد هنا. هاي هكذا هاهم الكنابيات هادو ثانيك، هادو كاع جدد، شرينا لها السلعة كاع جديدة. ها ماذا بيا الاربعة كاع تعرف اللي عاونوا. خدمنا لها plafond مؤقت. المهم ركزوا على البنيان، البنيان ما كانش هكذا، كان parpaing، انا لبسناه مليح. يا سكان تاع الاربعة المحسنين، بارك الله فيكم. انت اللي تبرعت لنا بهذه، كثر خيرك. انت هي اللي تبرعت لي ب la commande، هاي وين راهي؟ هاي لحقت الامانة تاعك، كثر خيرك. هكذا ها فيها 1 2 3 4 5 6، هاي شابه هذه. ها كيما شفتوا la commande، هذا هاو الفورنو تاعك اللي تبرع بالفورنو، هاو الفورنو تاعك، كثر خيرك. ماذا بيا ال message تاعي يلحق. normalement انا نجزنا المهمة اللي كنا سايرين عليها، ونشكر ولاد الاربعة اللي عاونوا هذه العجوزة. واش عندك هضره مع ولاد الاربعة؟ هضري. نشكرهم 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 بالبزاف. normalement هكذا راكي مليحة. والحمد لله. الضحكي يعرفوا الحمد بيا. لله، الحمد هما لله. لقاوك كنتي تبكي، ماذا بيا تضحكي. لا لا، الحمد لله. تضربينا الزغريته ولا لا؟ لا. نشكرهم. تفضلي تفضلي، تضربينا الزغريته. تفضل تفضل. وعندي واحد الخبر ليكم يا سكان تاع الاربعة، وهذه ما على بالهاش، راح نقول لها. على بالي باللي راح نفاجئك. تسلم انا. راح نفاجئك. imaginez واش راح نقول لك، imaginez. باذن الله الشيف طايره وشاف الفيديو تاعها، وباذن الله الرحلة جديدة، والله غير راح ترحلي. هيا هيا. ما تبكيش خلاص. والله غير راح ترحلي. احمد ربي. ها انا ناكد لك قدام الشعب تاع الاربعة. ادعي للشيف طايره، ادعي له، قولي له يا مزيان يا محمد. ما كما تبكي، قلت لك الضحكة يا ما حي. تبكيش خلاص خلاص. ربي يخليك، ربي يفرحك. والله الرحلة هذه راح ترحلي. ربي يفرحك ان شاء الله دنيا واخيره. هكذا. نشكركم نشكركم وانا ماذا ان شاء الله انتم فرحتوني، ربي يفرحكم ان شاء الله. هكذا. إيه. انا ميماتي ما نكذبش، قلت لكم باذن الله هكذا انا جرتي مليحة. ان شاء الله وليدي. هكذا ان شاء الله هذه المراة هذا سكن مؤقت، انا نقول لك باقرب وقت راح ترحلي مع الرحلة، وكثر خير ربي. إن شاء الله. هكذا ماذا بيا عندي نداء les grossistes تاع الاربعة، كثر خيركم اللي بعثوا لهم الخضرة، وكثر خير les grossistes اللي بعث لهم المقارون، السباغيتي، الطوماطيش، كثر خيركم. وانا راني وفيت بالعهد تاعي، وانتم اللي بعثوني نشري هم les bons كاع، واش شريت واش عطيتوني. كاين ناس تبرعوا بالاموال، واحد 200,000، واحد 100,000، كثر خيرهم. انا هاني كنت راجل وفحل، هم les bons كاع واش شريت. كاين شريت الرمل، شريت ال ciment هكذا. وماذا بيا نشكر قطش، هذا قطش هذا اللي يبيع ال ciment هذا، والله غير كي قلت له المراة هذه نص سلعه عطاها لي باطل، كثر خيرك. وماذا بيا السكان تاع الاربعة يعرفوا، كاين واحد شرى لي صبيغه، اي تصورها، اروح تشوف، اروح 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 شوف، نوري لها. راني لبست لها الصورة هنا، هذا كاع كان زوبيا هنايا. الصبيغه ها هي، علاه ما كملتش؟ كي جاتني كيما يقول لك message من عند السلطات، قالوا لي رانا ان شاء الله نتهلاو فيها، حبست الصبيغه باش ما تروحش خسارة، على خاطرش لو كان نقول لكم تتفاجئوا، البنيان هذا راح يريب اقرب وقت. شكرا. على كل حال حنا درنا النية. وين كان؟ اروح تشوف، اروح اروح. ماذا بيا شغل باش نوضح لحسن الحظ تاع المراة هذه، اروح انا، لحسن الحظ تاع المراة هذه السلطات لقاو باللي tuyau تاع الماء تاع ال château d'eau تاع البوعان عاقب على الدار هذه. يسمى الدار هذه راح ترحلوا ان شاء الله. ان شاء الله. اقرب وقت باذن الله في ال début تاع جونفي. خالتي حنيفه، راني نوعدكم. يسلمك، يسلمك. فيديو جديد في l'appartement تاعها جديدة باذن الله، نجي ندير لك فيديو في l'appartement جديده. هكذا قولي له تحية مزيان محمد. تحية مزيان محمد. الشاف دايرة تاع الاربعه. شاف الدائره، تحية تحيه. 100%. وماذا بيا نلحق message للناس. نقول له مريض عنده ذهنيا. انا طلبت من المساعدة من عند البلدية باش يعطوني بيدون صبيغه ورمل، واحد ما عطاني بيدون صبيغه في البلديه، واحد ما عاونك في ما البلديه. والو والو. كاين برك جوامير عطاك كوفيرتا، قال لي ما تذكرش اسمي. البلدية ما عاونتش هذه العجوزه، شوية رمل ما عطاوهوليش. انا ما نتنوفقش وما نديش الرشوة وما نكذبش وما نغطيش الشمس بالغربال. كنت كي الطلاب نمشي. لا لا. اللي شرا لي الرمل، اللي شرا لي dalle de sol، ما كانوا رجال عاونوني. والله ما خطيت سمانه وانا طالع بالطوموبيل، حتى الروتيله تاع الطوموبيل راحت لي، ما با الطوموبيل مش تاعي. المهم انا مشيت رجله معاكم. بارك الله. واني عاونتك. شحال عندك في النهار وانت تشوفيني هنايا؟ لا لا، قولي لا. لي. دائما دائما. راني كل يوم عندها 8 تاع الصباح. صباح وعشيه. لا لا، باش الناس تعرف دوك انا الناس مرتين ثلاثه، مرتين ثلاثة يجي. عرفت علاه؟ دوك انا الناس، اسمحي لي، انا الناس ثقت فيا تاع الاربعه. وقفتوا بي معايا كاع. وقفتوا معايا. ماذا بيا ال message تاعي الاخر، ان شاء الله تدعوا لها منا على ايامات نجو نديروا لك فيديو في الدار تاعك جديده. والنداء تاعي الاخر، هذا عيسى، قرب تشوف، هذا هو اسمه عيسى، هذا مسكين مرض mental عنده، مريض مريض عقليا ويتناول عندهم la crise. عنده la crise وعنده يشرب الحبوب الروزينو. اللي حاب يعاونه ولا كشميتها ولا يبعث له هذوك الحبوب، عرفتش علاه ما يصيبهمش، ماهمش متوفرين هكذا. ويا عيسى باذن الله. ان شاء الله. والله ما دارها حتى واحد في الجزائر بالك. والله غير باذن الله l'appartement تاعكم جديدة اقرب وقت. ولا ربعه، ناس الاربعة على بالهم بلي انا تاع كلمه. يسلمك، لا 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 لا. والله غير زوجناك يا عيسى. ان شاء الله. هكذا انتم وعدوني بلي هذا الا سكن l'appartement هذه جديدة نعاونوه كاع نزوجوه. هادشي هذا ما خصو والو، هذا غير شوية برك زوالي، وباباه شغل باباه راهو مريض دوكا، ما نقدروش نصوروه راهو راقد. كاين اللي مرض اكثر من هذا ويتزوجوا، حنا هذا لازم نعاونوه هكذا. وال message تاعي الاخر هكذا، نشكر الشيف دايرة وربي سبحانه هكذا. وماذا بيا تاعي الاخر نسيت، ماذا بيا الجمعيات تاع الاربعه، نتوما الجمعيات تاع الاربعة روحوا دفعوا l'agrément تاعكم، نتوما كاع سراقين وماشي رجال. المراة هذه مسكينه جيت دخلت ليها لقيتها راح تموت بالشر، والله غير لقيتها تاكل في البصل بالماء هذا. 300. اشتك شتك شتك، انا على بالي هكذا. نتوما الجمعيات، راني نوضح للشعب تاع الجزائر، راه نتوما الجمعيات تاع الاربعة سراقين سراقين، راني ناكد لكم نتوما ما. وفي الاخير هكذا نشكركم، اضربينا الزغروته الاخرى وقولي تحية الجيش الوطني. تحية الجيش الوطني. هيا بقاو. ميناتي نشكر ميناتي. هيا بقاو على خير، صحيتو. هيا. بارك الله فيك. لا مزية، بارك لا الله مزية. فيكم كامل. لا مزية. نشكركم كامل ان شاء الله. هيا صح. نشكركم، نشكر ها نشكر الاربعة سنه. هيا bye bye ها. يعطيكم الصحه. هيا عيسى قول لهم bye bye. bye bye شكون. هيا روح ترقد، شوف روح روح ترقد، روح ارقد، قلت لك. اصبر. ارقد وحدك. خلي ارقد وحدك. la crise. ان شاء الله. وش نقول؟ شو نقول؟ la crise la crise. ماشي la crise، اسمعني، ماشي la crise. واش دا؟ كذا كذا. شكون صحاب الاربعه، قول لهم صحيتو. تحية الارسيه. تحية الارسيه، قول لهم ان شاء الله الاربعة ما تطيحش. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. هما ما طاحوش وان شاء الله ما يطيحوش. ان شاء الله ما يطيحوش. قول ان شاء الله الارسيه ما تطيحش. ان شاء الله ياسين ما يطيحش. هيا bye bye صحة. صحيت صحيت.